انت نافع. جديدة كل يوم شاف تكون حرشوك عليا les followers. راني نسيي هذه هي شغل راك دخلت لي direct ماشي في الكوزينة، دخلت لي في الكوزينة تاع الكوزينة. شوف الا تنجح. شنو هذه؟ ورقة تاع شخشوخه واسمو ولا hachoir كيما يعيطولو اللي يخدموا بها شخشوخه. كي تبقى لك هكايا بداك نديرو عفسه traditionnelle، نديرو شخشوخه كي تبقى قالوا واش ندير بها هكذا. شوف تسمع فيها تسمع هاي تقرمش parce que درتها 100 degrés. دروك شنو نديرو؟ نديرو gâteau à l'algérienne parce que فيها نستعملو كي تقول بلي c'est inspiré d'un gâteau grec تاع اليونان، وين يستعملو la pâte filo تاعهم هذيك اللي كاينه في الجزائر راهي داخله، donc اللي يديرو بها البقلاوه هكذايا ينشفوها يفتتوها. donc انا قلت هذه هي كيفاش تخرج وكنديروها شغل c'est mix بين هذيك الاخر ولا هذاك اسمه المشلوش اللي يفتتو فيه الورقة هكذا ثاني يديروه في بحلو تاعنا مجايه قسنطينه، يديروه ثاني مجوايه بوسعاده يسميوه المبرم. ها جديد درنا عليه فيديو المبرم. هاد الورقة شخشوخه حلوة. donc voilà كي تلاقاو كاع هاد العفايس مبرم مشلوش ال gâteau grec pâte filo تلاقاو في راسي ونحب ندير gâteau différent جديد اللي pourrait être un gâteau complètement algérien. نديرو هاد الشيء. donc واش نديرو؟ راني نفتت بصح jamais درتو، راني نسيي راكم معانا في direct، ماشي قال خدمنا recette بارطاجيناها معاكم encore plus راكم معانا في processus ça veut dire في التجارب direct concept جديد. لا نافع لا نجحت اكو نجحت ما نجحتش ما نجحتش تنجح تنجح ما تنجحش ما تنجحش انا ما عندنا حتى مشكل. من بعد واحد يكوريجيها parce que كي ما تنجحش تفهموا علاش، يكون عندك l'expérience تاع شاف تشوف ولا ما نجحتش parce que ناقصه حاجة شماخ ناقصه حلاوة بالك خص فيها ما باليش. دوك هادي راه recette par exemple العفسة لي à part هاد الشيء ما فيهاش فرينه وما فيهاش بيض، alors كاع les pâtisseries زعما يشدوا بالفرينه بالبيض كذا، وهدايا normalement لا فيه لا فرينه لا بيض. راح نخلطو زيت sans goût. هاو علاش ما نحبش نخدم بزاف ب les gants. شوف قاعد نفتت باش ما زعما نقعدو bien hygiénique، mais normalement واحد يخدم بيده parce que شوف هادي تقطعت ما باليش انا الا قعد لي بلاستيك هنايا فهمني. ها وريها لهم هادي. دوك انا ما باليش الا كي كنت نقطع في العفسة قطعت البلاستيك ديالي ونبقى عندي انا بلاستيك داخل كدا. عليها نقول لكم باللي ماشي معناتها عندك les gants باللي c'est hygiénique، c'est faux c'est faux، ما كاش منها كاع يجيك فهمني. normalement قطعهم بيدين قطعهم plus facilement plus précisément وكدا منا يديا نقايا مغسولين bien كدا منا في عود نقطع هكايا ونلقى البلاستيك داخل. المهم هذا détail. donc هاو ليك السكر، سكر هو واحد 80 غرام برك ماشي حاجة كبيرة. شوية تاع مرفه صغيرة برك تاع قهوة تاع la levure extrait de vanille mais pur شباب هذايا très bonne qualité pâte de vanille. Jus d'orange 150 غرام yaourt nature plus régime des zestes citron plutôt zeste d'orange parce que رانا مع jus d'orange goût orange هنايا. شوية بقرفه كما هو ناشف نشفناه باش يشرب bien كلش. هذاك شغل bread pudding تزيري شاف شغل bread pudding voilà تاع exact. راك تعرف تعلمتني الشاف bread pudding درناها recette من زمان référence bread pudding تاعي راك عاجبني يا خويا يا اخي. انا ما خممتلهاش référence bread pudding هذا. الريحة تاع l'orange la cannelle على حسب الريحة ناجحة. ها على حسب الريحة راهي ناجحة. لا لا على حسب الريحة ناجحة وال goût sûr ناجحة mais صح كاع c'est واش نسموها بصح؟ كي دير جديدة هكذا la texture واش نسموها؟ المشخشخ. جاتني دير شخشوخه المشخشخ خويا. ها كاطو المشخشخ مشخشخ à l'orange. كون ندير لها البيض تخرج normal راك شايف. ما زدت ترحيها شوية. ها زدت. شوية نقدروا بزاف. زعما نرحيوها في Thermomix، oui عندك الحق. اللي دير les réflexions غير تاع شيف هارب هارب. نديرو معايا نافع، قوة نافع، كاش نهار نوريه لكم. يا cuisinier دائما معانا ثاني. لا فينا نافع ولا فينا. راهو رجل في كوزينه، رجل كاميرا، رجل مونتاج، رجل كذا. sinon تورينا هكذا نطيبوها تنجح. تشخشخ الحالة واقع. انا مشخشخين خويا، انا في طريق مليح. اوه الجوز كيش زاد لها، نزيد شوية الجوز. درت عليه ما وزنتوش على بالك، mais معليش نلقاها، ما نكسرش راسي كي نعاودها نلقاها برك باش نحسلو برك من الاول. واش راك تخمم شاف؟ ها؟ واش راك تخمم؟ كل la recette تاع الكراك ما يديروش زبدة ولا farine، ندير direct يخرج شوية محروق على les côtés كدا، mais راني خايف يلصق. نضربو بزبده ولا farine، beurré fariné. 25 minutes، 25 دقيقة، 180. إلا لازم نزيدولو نزيدولو. هاي لا vaut mieux تبدا أقل que plus تحرقو من بعد تولي تبكي. هاي دوك نشوفو كيفاش المشخشخ تاعنا يخرج. L'heure de vérité، ساعة الحقيقة. هي هادي. اولولو برا لاقت سواسوا. هذاك شنو هذا؟ هو مازال باش tester عمي ذوق direct شفتو قلت له ما خلاصش الفيلم واش بك. شنو هذا؟ مشخشخ. مشخشخ. آه. ايوا. شفت باش شخشوخه اللي بقات هذيك. اها. ها؟ اها. مع نافع طلعنا شخشوخه بودينغ. شخشوخه بودينغ. شبرات بودينغ هذاك ديروا الخلطة ديالو. Mais bon شغل لقيت les Grecs يديروا بال pâte filo، شا pâte filo يكسروها هكذا يعجنوها هكذا، يخلطوها يعجنوها ويديروها ويخدموا بها الاخرى. نقول واش الورقة تاع الشخشوخه هذيك انا ما نديرها شخشوخه pudding toujours. واش وعباك واش يديروا هما؟ يشربوه بال sirop تاع l'orange. انا وجدت sirop orange درنا فيه تاني les suprêmes. انا ورينا لكم كاش ديروا les suprêmes، حط لهم vidéo l'astuce تاع les suprêmes. Bien sûr ال sirop سخون ال sirop بارد والبودينغ سخون خارج من ال four باش نديرو choc thermique. يا ودي شخشوخه داخله في gâteau grec، طالعه في دروج bread pudding وهابطه قلب اللوز كاع. راني نقول لك شنو السوف رمضان الجاي هدايا يولي يلعب titulaire. او لا لا وقيلا كنت قلتو او ما نحبش انا ال sirop يكون ثقيل بزاف، يجي حلو بزاف. نديرو هكا normalement هادي تشريبه تكفي هكا، sinon يتختخ لنا. خليوه يشرب. هاي روح ناكلو عفسه parce que راهي 11:30 تاع الليل، جعنا ناكلو عفسه ونعاودو نولو ليه نشوفو كاش يخرج. راني حاب نديموليه، من نديموليه كي يشرب bien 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 هكا، ومن بعدا مع sorbet orange mangue ديالنا côté. نقدروا نوريكم تشوفوا حتى ال finale حتى الطبسي tout de suite كيفاش هي بانت لك الحالة نافع. انا عندي ناقص حمار. ها؟ ناجح. ناجح mais ماشي واش كنت نحوس. الحليب اللي زدنا هكذا منا شمخو بزاف، رجعو bread pudding. شوف شو يدير يترعد. حاجة شابة، mais هو لازم يجي وسمو. لازم يجي محمر اكثر. كنت حاب ليدي، كنت حاب يقعدوا لي، رحيناهم بزاف، كنت حاب يقعدوا لي الورقات هادو تشوفهم شوية هكايا يكونوا ناشفين اكثر ويشربوا هكذا. donc هذا ماشي واحد يرمي، هذا نتيجة مليحة bread pudding. يتعاود. نزيدو نكملو غدوه، نعاودو deuxième essai ونخدموه كيما حبينا اللي رانا نحوسو عليه هكذا. وهدايا recette نقارديوها côté variation، هذا ماشي المشخشخ هكذا، هذا شخشوخه bread pudding، mais يلزمنا نديرو المشخشخ. donc مازال نحوسو على المشخشخ، غدوه نزيدو نعاودو. هذه رحله البحث عن المشخشخ. آه، رحلة البحث عن المشخشخ، لازم نجيبوه سوا سوا كيما كان في راس. donc اسمح لي شريكي، غدوه نحيو الحليب، نحيو هذوك زياده. ما نحيوش بزاف. ال mixeur شكيت ما كان له parce que يرحي بزاف العفسيسو ونطاسيوها لداخل، وما نموليوه، ما نديرو له لا زبدة لا فرينه، parce que شوف واش دارت لنا هنايا كي شربناها هكذايا، شغل دارت شغل couche. couche هكذايا، تشمخت كاع زبدة فرينه. هي لازم تكون ناشفة هكا كيما هنايا هكا هكذا. نافع نكملوا مع les recherches تاعنا هذه تاع البارح. bon باه نعاودو اللي كنا حابين نديروها شخشوخه différent، l'essai deux، mais l'essai تاع البارح كي جينا الصباح لقينا هذاك pain perdu تاع شخشوخه، les شخشوخه راسوها تشوفوهم ولات pain perdu، وقلنا نستعملوها كيما يديروا pain perdu في اسبانيا، يسميوها torrija، يديروا شوية السكر ويطيبوها direct مع السكر هكايا باش السكر يدير une croûte كيما تشوف هنايا، شغل كراميل ها تولينا شغل عفسه هكا طالعه على هاد ال volume. ها récupérer caramel هكايا تمسحو. bon هنا c'est bon، ال caramel تاعنا تفورما، ما نزيدوش نحرقوه اكثر، نخليوه يكوفرينا ال torrija تاعنا تاع شخشوخه. Orange mangue. واش قلت؟ شخشوخه كيش تقدر تولي؟ ها؟ Torrija caramel. نسينا les zestes pochés هادو تاعنا. ها مازلنا مع les essais، كانوا خاصين هادو هما les suprêmes، plutôt les suprêmes pochés مع la glace orange مع الكركومه. دوكا هكايا Torrija de شخشوخة، torrija de شخشوخة. يخرج. رايحة فالخ يخرج الازم خاف الخاف، من بعد نخدروا المشخشخة. هاي انا نقول انا ناجحين، خدمنا bread pudding، mais au lieu bread pudding حنا عندنا شخشوخه، شخشوخه pudding، mais خدمناها façon torrija اللي تاني هي c'est un pain perdu اللي يخدموه بزاف les Espagnols. Torrija de شخشوخه. الحلقة الجاية نكملو نديرو لكم المشخشخ اللي هو حاجة différente اللي راهي هنا مازال ما خرجتش، نخرجوها ان شاء الله. Sinon dessert جديد على ال côté عن قريب في الميم. الله اروح دوق نافع، على بالي راك تبكي تما.